بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا في هذه لا نوفيل فيديو اللي حنرسمو فيها هاد القطع الميكانيكية اللي عطيتها لكم في لافان دو لا فيديو بريسيدونت، في لافان دو لا فيديو افيك لي ديمونسيون تاعها. هام لي ديمونسيون تاعها. Pour dessiner هاد لا بيس توجور il faut la décortiquer. On va prendre هاد premièrement les pièces اللي مكونة منهم لي زيسكيس الرسمات. عندنا الرسمة هذه فيدا الانتيريور نعطيوها لا فورم اكسترودي، هذه الأولى. ثانيا لاحظوا انه هذه القطعة هذه لصقة فيها، هذه تحكم لا فورم تاع الشكل تاعنا هذا. وشو افيك الريون دو 25، هذه 60، هذه الريون تاع 60 وهذه 25، معناتها كاينه 5 منها و5 منها، يعني ماشي مع الحافة كيما هذه تاعها، جايه مع لي طونجونط معها دي بار كونطر تزيال لداخل شويه، ما عندهمش لو ميم ديامتر. هذا الامر الاخر اللي هو هذه عندنا لا بيس هذه تحكم لا فورم هذه وتقيس فيها حتى تكون طونجونط معها مع المنتصف، يعني هذا اللي هنا تكون طونجونط معها. لما لا بيس نكملوها التحكيم هي القطر هذا كامل بالشكل كالتالي، يجي هابط يجي هابط هنا تحكم بالشكل التالي. وبعد عندنا لي ترو هادو، هذا وهذاك سيميتريك هنا، وعندنا لو ترو هذا، وعندنا لا نيرفور. هاد لا نيرفور هذه لا نيرفور كنت علموك فين نرسموها كي تكون الشكل هذا مع دائرة. درنا نيرفور مع شكل مسطح، كي يكون عندنا شكل مسطح مع شكل مسطح درنا اون نيرفور تعطينا نيرفور عادية. لهنا كي تكون الشكل هذا اللي عندنا شكل مماسي هكا، لا نيرفور هذه يقع لنا فيها اشكال دوك نتعرفوا عليه ان شاء الله في لا فيديو. معناتها لي زيسكيس اللي عندنا، هاد لي سكيس نقدروا نرسمو شاك اسكيس وحدها، نرسمو هذه وحدها، بعد هذه وحدها، بعد هذه وحدها فورم كاري، ومن بعد نديرو الفورم تي هذه وحدها 4، ومن بعد نديرو لا فورم هذه، ومن بعد لا فورم هذه، مع الاخر لا نيرفور. ونقنعتكم طريقة جديدة ان شاء الله في لو ديسان تاع كي تكون لا بيس واضحة، يعني بالشكل هكا لي زيسكيس تاعهم واضحين، نعلمكم كيف ترسموا، طريقة الرسم فيها. اهو خليوها باه تساعدنا في الرسم. لافاس اول حاجه نرسمو لو ديامتر هذا 60 اللي على برا، ديامتر 60 هاو السهم متجه للبرا وهذا متجه لداخل 40، معناتها ويهبط ب 60. نحكمو لافاس ولا دو دوسو، ولا نحكمو باغ اكزومبل دو دوسو اللي من فوق اسكيس 60 و 40. عندنا 60 عندنا 40 راح يروح لنا. الشيء اللي نلاحظوه لهنا انه عنده سطح منا من تحت يطلع بالمسافه هذه ولاصق مع هذا الشكل هذا، واللي من تحت لاصق مع هذا ب 15. معناتها نديرو اتجاهين، احسن الاتجاه الفوقاني يجي يروح 45، والاتجاه اللي تحت يهبط ب 15. وبالتالي اذا كان حنا رسمنا لو سيلندر هذا، اذا كان رسمنا سيلندر من تحت لفوق، لو سيلندر هذا سيلندر هذا، من بعد نرسمو الشكل هذا من تحت ونطلعوه ب 15 ملم لهنا، الشكل يطلع ب 15 ملم. من بعد في الاتجاه هذا اوني طوبليجي، رانا لازمنا نديرو ان بلون اللي يجي مع السطح نتاعنا طالع ب 15 الفوق باه نقدروا نرسمو هذا. معناتها اون فا كري دابور ان بلون باه نرسمو لا فورم تاعنا هذه. وبالتالي في هاد لا فونكسيون كي نديرو منا تطلع في لا بروميير ديريكسيون ب 45 وفي لا دوزيام ديريكسيون ب 15، راح تنحي لنا المشكل تاع لا كرياسيون دو بلون. معناتها لهنا نديرو الا كان درنا منها كامل 60 اوني طوبليجي باه نديرو ان اوتر بلون منا، ونقولو بلي ان بلون منا يطلع في الاتجاه المعاكس بقيمة 15
باه نرسمو الشكل هذا اللي منا، باه نرسمو الشكل هذا الارتفاع، لانه الشكل هذا حاصل فيه من تحت، يعني ماناش مضطرين باه نديرو ان بلون مباشرة. الشكل هذا الاول راح نرسموه لهنا، نرسموه مباشرة لهنا، الشكل اللي يجي من تحت. مثال برك قبل ما نديرو لو ديتاي. انا مثال يطلع ب 15 ولا ب 10 اسونسيال باه نفهمو برك قبل ما نروحو للديتاي. ومن بعد مضطرين نروحو لو بلون هذا ونزيدو سور لو بلون هذا اون فا ديسيني هاد لا فورم تاعنا. نعكس الاتجاه نديروها 15، وبعدين نرسمو منها لا فورم اخرى. داكوغ، ولكن باستعمال لا سون كريي لو بلون هذا، باستعمال تاع لا فونكسيون ايديتي. نديرو لا بروميير ديريكسيون نديرو فيها 45 بروميير ديريكسيون، ديريكسيون 1 هاي ديريكسيون 1. دوزيام ديريكسيون لاكتيف منا نديرو لهنا يهبط ب 15، وبالتالي تعطينا هذا كامل فيه 60. 45 بلس 15 صافي 60. ومن بعد نروح نرسمو دركا ليسكيس تاعنا هادي لا فورم هادي باه نعرفوها، هي عبارة عن اسقاط فقط. الشكل هذا كامل حتى لهيه ويجي، وفيه لو ترو هذا كي ايتا لانتيريور. لهنا الاشكال هنا نقراو سي 25، عندنا ان ديامتر دو 25. 25 حتعطينا اوكي بلوتو سي 23 تبان 23 ان ديامتر دو 23. لهنا معناتها نرسمو على السطح هذا اللي منا اسكيس، نرسمو الساعة 23. un diamètre 23 ça fait 46، c'est 46 pas 25 c'est 46. وعندنا هذا يقطع لنا يجي طونجو مع هذه ويجي حتى لهنا، بيان سور راح ياخذ نفس القيمة تاع هذه اللي هي 46. بعد نرسمو on va convertir ندير au lieu de dessiner نعاودو باه نذكرو لوبسيون دو ديسيني هذه، نقدرو نقولو convertir هاد السيركل هذا اوكي. ومن بعد نروحو اون فا اجوستي هاد لي زارات هادو كاملين. و لو ديامتر انترن اللي هنا فيه 10 صافي 20، سي ان ديامتر دو 20، سي ان ديامتر دو 20. اون فا اجوستي هادي لا ديستونس بيناتهم ما بين لو بوين هذا ما بين لو بوين المحور هذا والمحور هذا هي 75. 75 في 75. عاد نتاكدو من الديمونسيون هادو باه تولي تبقى باه تولي توتالمون كونترانت، باه تولي توتالمون كونترانت اون نوار. داكوغ، بعد الحل هادي اون فا فير بوساج اكسترودي انفيرسي لا ديريكسيون يطلع ب 15 سايب 15 هاي 15 اوكي. دوزيام اسكيس عندنا اسكيس هادي لا فورم كاري هادي، ومن بعد لا فورم تي تطلع ب 15، ومن بعد اون فورم تي تطلع ب 15 بلوتو تطلع ب 45 موان 15 صافي 30 تطلع ب 30. لا بياس هادي
un plan de dessous directement sur le plan puisqu'il est décalé 15. نعاودو نديرو نورمال A يعطينا الجهة المعاكسة. اسكيس on va décider هذه فورم هذه عندنا un rectangle. la distance بين هذا ما بين الحافة هذه وهذه عندك 60 plus 15 ça fait 75 ما بين المحور هذا تي نزيدو لها 15 60 plus 15 puisque السهم ينتهي هنا السهم ينتهي هنا 60 plus 15 ça fait 75 ça fait 75 une distance de 75. on va ajuster هادو انا ندير بهم نردها totalement contrainte تطلع بالقيمة 15 اوكي. ومن بعد نرسمو لا فورم تي تاعنا اللي هي ايديتي هذا الديستونس فيها 15 ما بين هذه سي 10 عاد نتأكد منها سي 10 وهذه كاينة سي 60 alors 60 moins 10 ça fait 50 par 2 c'est 25 بنحددو لا ديستونس هذه وهذه سي 25 اوتوماتيكمون هذه تبعنا 25. عاد نرسمو الشكل تاعنا et on va l'ajuster maintenant on va l'ajuster c'est 15 ok. هذا عنده الريون 30 اوكي. il faut tout côté نعطيوها لي كود كامل باه تحصلوا النتيجة تاع totalement contrainte jusqu'à la surface هذه اوكي. وبالتالي حصلنا على الشكل هذا عندنا 1 2 3 4 اسكيز. من بعد نروحو نديرو لي تخو تاعنا هادو. هذه فيها diamètre de 16 ou la distance منها 15 diamètre 16 و la distance هذه c'est 15. عندنا هنا باه نأكدو برك انا ماش قاعدين نرسمو لا سيرفاس هذه انا قاعدين نرسمو على لا فاس هذه بدينا اون فاس لينا باه تسهلنا عملية الرسم. اون فا فير اون سيميتري تاع هذه بارابور لهنا بارابور اون فا اونليفي سوبريمي لارك هذا بارابور لارك هذا لا لين هذه بارابور هذه اوكي. لا ديستونس ما بيناتهم في زوج سي 35 لا ديستونس ما بين المحاور تاعنا سي 35 ما بين هذه وهذه سي 35. صوليدو باش نعاودو ناكدو كي نديرو لا ديستونس اونتر دو سيركل اي فا بروندر لو سونتر تاعهم ديراكتومون لو سونتر بلا ما نخيرو لو سونتر. enlèvement de la matière bon à travers tout ok. تبقى لنا لا نيرفيور. كيف نديرو لا نيرفيور؟ لا نيرفيور عندنا لو بلون دو فاس تاعنا هذا لو دو دوات باسكو درنا دسو دو فاس هذا اللي في النص. لا نيرفيور اون بو با فير نيرفيور ديريكتومون. عندنا دوك تشوفوا الاشكال اللي صرا لنا قلنا بور ديسين نيرفيور اون دو شوازير لو بلون تاعنا ومن بعد لا نيرفيور اونتر هذا وهذا فاس. لا ديستونس هذه اللي منا لهنا سي 25
ونتأكدوا منها سي 25 ما بين الحافة هذه سي 25. باغ كونطخ كي نشوفو هنا كي نديرو اوكي تعطينا لا نيرفور نعكسو الاتجاه باسكولي فيغ لو ماتيريو تاعنا هذا الكون هذا اوكي. هنا كاين مشكل الاشكال اللي هي لا نيرفور n'a pas croisé le modèle existant. Essayez de changer la direction vers l'extérieur, même si on va changer ça va rien se passer. علاه لانه بكل بساطه لا نيرفور هذه لقات الاشكال انها حتكون طونجونط مع هذه. للملاحظه فقط هنا نلاحظوا برك باللي لو سيركل تاعنا مكسر، يعني يجي سي دي سيغمون مكسر. علاه سي بروبليم دافيشاج هاهم نريغلوه. Option du système, propriété du document, affichage, qualité d'affichage, résolution image, ombré et qualité ébauche. On va faire la plus haute. On l'a dit là, ça change là, ça change, jusqu'à une meilleure qualité. Ok. Voilà, là, elle est tangente معناتها ماشي حتحكم لنا لا ماتير كامله هذه، ما حتكون طونجونط عليها، حتجي خارجه منها. الحاله هذه واش نديرو؟ tout simplement nous allons dessiner un triangle باه نفهموا هذا الاشكال. نديرو بوساج، نديرو au milieu ونشوفوا قداه ليبيسور تاعو سي 10. نديرو 10. L'option هذيك نشوفوها اوكي ça ne donne pas de résultat, mais حنا نقولوا fusionner les résultats. On va enlever هذه fusionner les résultats. هذه كي تكون فيها لي زالي طونجونط نحيو fusionner les résultats. اوكي واش يخرج عندنا؟ يخرج عندنا هذا الاشكال هذا الاشكال اللي هو هذا، لانه هذه سي طونجونط نفهموها سي طونجونط. واش نديرو؟ لازم نسخو هذه مع هذه. on va cliquer sur la surface, dessiner une esquisse. Soit on va dessiner l'esquisse من الطرف le rectangle هذا منا لهنا ونزيدو نهبطو لتحتها باسكو سي طونجون تما المماسية ونزيدو نروح هنا. سينو واش نديرو؟ on va directement choisir, convertir les entités. On clique sur la surface. Ok. ونروح نديرو fonction bossage extrudé jusqu'à to next, jusqu'à la prochaine surface. Ok, tout simplement c'est ça. هذه وكان تحصلوا على لا بيس تاعنا. الشيء اللي حاب نعطيو لكم في لا كونسيبسيون تاع لا بيس هذه هي باغ اكزومبل سيكون نديرو نوفيل بيس اون فا ديسيني ديريكتومون لا بيس كامله بلي زيسكيس تاعها. واش معناتها؟ انا كي نهز لا بيس تاعي هذه ونجيبها اون فاس ليا ونروح نديرو لا فيشاج هذا شونجا، حنا نرسمو هاد توت لي زيسكيس هادو كامل هذه كامله. اي اون فا سيليكسيوني par une option نعطيها لكم شفناها من قبل. on va la voir un peu avec un plus de détails. بصح تكفيكم رسمها بالطريقه الاولى. اكزومبل نرسموا الرسمه الاولى الثانيه on va la faire sans cotation. نديرها sans cotation. نزيدو rapidement work. وبالتالي لا فورم جينيرال تحصلنا عليها. لا فورم جينيرال اون نوبلي با هذا بقينا غير من بعد ليسكيس كامله الرسمه كامله هذه رسمناها في ليسكيس هذه اللي هي كما بينا لهنا في لابيس هذه لانه هزينا ليسكيس هذه. ومن بعد واش نديرو؟ on va seulement chaque fois choisir
ديريكتومون بوساج اكسترودي. لهنا قلنا كي تكون مقفوله ما يلقاش سوليد وركس واش يدير، يعطيني لوبسيون تاع كونتور سيليكسيوني، وبا سيليكسيوني هذه وحده. مع انه جو في فير هذه، نقول له هذه لا بروميير ديريكسيون 45، دوزيام ديريكسيون 15. اوكي نادو ايديتي جو كروا جو في لا لو سيركل تاعو درتو كبير بزاف. ومن بعد نروحو بوساج، واش نديرو؟ اون فا شوازير منا ليسكيس تاعنا الاولى. كنت شفاو قلت لنا تخرج لنا يد من بعد كي بورت ليسكيس، اسكيس زيد يعطيني كونتور، ان كونتور. جو في شوازير هذه نطلعها باغ اكزومبل غير في الاتجاه المعاكس جوسكا لا سيرفاس، jusqu'à la surface هذه. ok. Et après je vais choisir encore une fois bossage extrudé. Je vais choisir la même esquisse. Chaque fois je clique sur l'esquisse et je choisis les formes اللي حابهم. هذه تطلع لنا 45. ok. ونزيدو bossage extrudé. هاد l'esquisse je vais choisir les deux coins اللي بقاو لنا ونطلعوها ب 15. اوكي هكا. ما راعيتش لي ديمونسيون، سي بور اون ديمونستراسيون برك. هاو تحصلنا هذه ولاحظت لي زيكسيس كامل elle est portée par une main. D'accord. On va pas la garder, c'est seulement pour apprendre برك si on peut réaliser هاد les fonctions. D'accord. وبالتالي تحصل على البيس تاعنا. اون بو توجور شوازير ان ماتيريو ولا اون كولور. تما تسخيروش اون كولور، نروحو لهنا في لافاس كي سي اون شوازي سا با نو دوني سوا لا كولور منا. فو شوازير اون كولور اون ابارون دابارونس اي ولا ديريكتومون منا on va chercher un métal, acier ou la chrome, acier ou la chrome, nickel, ça dépend par exemple choisi le matériau, c'est pour l'affichage seulement. Et une scène ونحطوها dans une scène. داكور. هكا تحصلنا على الشكل هذا. ان شاء الله بالتوفيق. ان شاء الله في فيديو اخرى راح نزيد نطلب منكم في الفيديو هذه انكم ترسموا الشكل هذا. الشكل هذا مليمتر. Je vais les dimensions مليح. Prenez une capture d'écran et essayez de le dessiner. نطلب منكم باه تركزوا مليح في لي ديمونسيون برك. هذه سي 66 اي تاع لو سيلندر هذا، وهذا اللي داخل سي 56 معناتها لو سيلندر راهو كبير عليه ب 10 مليمتر. وسي سيمتريك 5 منا و 5 منا، معناتها تجي في النص لهنا. ومن بعد دينا كونجي منا ولا فيلت منا على ديمونسيون. داكور. بالتوفيق ان شاء الله.